حزب المجتمع الديمقراطي تأسس 2007 2007. فكان أول مؤتمر ديالنا اللي كان فيه نوع من التحدي شوية، يعني كان يعني كان على عاتقنا هذا التحدي، كان تحدي كبير. فكان الشعار ديال الحزب أننا لا ندعي التميز لكننا نسعى إليه. بالفعل لأننا كنا نسعى للتميز، وهو أن حزبنا في النهاية قدر يفرز على رأسه امرأة. هذا كان تميز بالنسبة لنا كحزب، وكان أعطى قيمة مضافة للمشهد السياسي المغربي. فهذا بالنسبة للحزب. حزبنا حزب المجتمع الديمقراطي، يمكن احنا أول حزب في المغرب اللي اسمنا حزب المجتمع. هذا نابع من اهتمامنا بالمجتمع، إيماننا بالمجتمع، وأن هدفنا هو المجتمع ورصيدنا هو المجتمع، وطموحنا هو إرضاء المجتمع. واش هذا الطموح هذا ربما هو السر في أنكم تكونوا على رأس؟ هو هذا اللي خلانا أسسنا الحزب، هو هذا اللي خلانا، لأننا كنتفاناو يعني بتفاني وبعشق وبحب أننا كنخدموا هذا الوطن، كنخدموا هذا المواطن، كنخدموا المجتمع المغربي. هو السر في إعادة انتخابات. هو السر. ويمكن شفتوا القاعة كيفاش كانت، وهو هذا ما يعطينا إلا إصرار، ما يعطينا إلا قوة، ويعطينا عنفوان باش إن شاء الله نزيدوا في خدمة المجتمع. لأن الأهم في هذا كله هو كسب ثقة الناس، لأن الثقة كما يقال مثل قصر الرمال. صح. يعني يمكن تبنيها في وقت كبير، ولكن تقدر تهد في ثواني معدودة. فاحنا هذا كان الهدف ديالنا، هو الكسب الثقة وترسيخ الديمقراطية داخل المجتمع. طيب بالنسبة للضيوف لاحظنا حضور السيد باها، واش هذا كيعكس على أنه كاين تعاطف أو تفاعلية مع الأداء الحكومي بشكل عام؟ احنا دائما مع الحكومة، وكنأيدوا الحكومة وكنشدوا على ايدها، وكنطلبوا ان من كل فرقاء السياسيين داخل الوطن انهم يعطيوها فرصة. انا اللي حز في نفسنا ان كحزب يشوفوا ان ما تعطاتلهاش الفرصة الكافية، انها منذ البداية وهم قابضين عليها العداد، مرة شهر، مرة شهرين، مرة 3 شهور، مرة سنة، مرة يعني هذا ضغط نفسي على الحكومة. إذا نعطيوها فرصتها كما تعطات للحكومات السابقة، إذا نعطيوها مدة ونحاسبوها بعد. ولكن منذ البداية أنا كنشنوا الحرب ونبداو نحاسبوها. أنا كنظن هي حكومة أفرزتها صناديق وعندها شرعيتها، إذا خصنا نعطيوها وقتها الكافي للقيام أو لإتمام برنامجها. جات الحكومة جات برنامج، احنا مع الحكومة، ولكن كنعاتبوها عاود في مجال آخر، أنها مثلا مركزة فقط على الأحزاب الموجودة أو المعارضة الموجودة داخل البرلمان، ولكن ما كتلتفتش على الأحزاب مثلا في التشاور، في اللقاءات، في كذا، باقي الأحزاب الفتية الموجودة في الساحة. ولكن حضور الأستاذ بها هذا دليل على أن الشيء اللي قلته، أن الحكومة أنها واعية بهذا الأمر هذا، وأنها كتسعى دائما للتواصل، وكتسعى دائما أنها تكون حاضرة في مع جميع الهيئات. فهذا جيد، وكنتمنوه احنا وكنباركوه.